Oui، هاي la mémoire déjà حالينها من قبل. عندك هنايا l'EEPROM، voilà، عندك شفت هذا مازال l'air chaud، ما جبدته ما ولا بارد، ça y est. ربي يجيب الخير. Toujours المهمات الصعبة والمستحيلة. يا درا الصغل هذا كي راه هنا ايسياو يحلوها، ضربوا هاد les composants. عندك هذا طار، وهادو هنايا قاع تخربشو، هادو قاع سالكين، وهذا شو الضرب العمدي. هادو قاع c'est bon، من مكاش مشاكل. Let's go. ايه ناس، هادي تاع السيد، c'est les mêmes références باش يكون في علمك. عندك ها voilà C3، واللي حليناها هيا لا ثاني C3، c'est les mêmes références. Ça y est، وهاي اللي كي حليناها نقية. عندك déjà هادي انا الاول حليتها، كاش اللي حالها من قبل. شوف كنت حاجة مضروبة ولا متوشية. Voilà جديدة القديمة écriture. الحمد لله. يعني نديروها lecture، هذا نوصلوها في lecture. دروك راهي رافده ال software تاعك الاول.